سلام سلام كورات فاتي نزا فيديو تريبم لكم أوزلكم سلامكم بزح ترفي للي نزا چانالنا حدش زخونكم سبسكرايب منبر بيسكونو بيسزخونكم دما لايكم مشارنا غوركم منبرتتاكم أي فلين مالي كورات فاتي نزا فيديو ندحرفتكم ودما بلايك جمر وايكم ندخل تقورنا دما بتعمي زمسكم لما عالتي بتعمي فوتو حافتي تقبل وايتو بتعمي دسي نزلا كم ترينا زلكم فيديو أرسلكم لكم على كورات هاتي حوي معري وقاعدة سلك مجمرة زنبيتي بتعمي زفتيك بتعمي زخورك مالتي زا معري زار عملكم قعفرة عرخي آي كلك زا معري أنا بتعمي دسيلن نشتي مزمر كعخ زمرية مالتيو يكرتا بزحو كان آي كليقن من تدسك بلا زحافتي نشتي مزمر كزمرة لاية مالتيو كورات هاتي سكامود أتابلنا سمك طعميو مريم سمك طعميو مريم سمك طعميو سمك طعميو سمك طعميو سمك طعميو مريم سمك طعميو نايبو صحات هدو مريم نايبو صحات هدو مريم نايبو صحات هدو نايبو صحات هدو نايبو صحات هدو نايبو صحات هدو مريم نايبو صحات هدو سمك طعميو مريم سمك طعميو مريم سمك طعميو سمك طعميو سمك طعميو سمك طعميو مريم سمك طعميو النخر تعفتي يا هوي معرنا سيدا قاية كرتا قبر لي ግን በጣም ዝፈትየኪ በጣም ዘፈረክ ዛምበይተይ ማለትዩ ናዓየ ኩሉ ነገር ይኺ ከመጀመሪያ ኣነም ዩቲዩብ ክኸፍት ከለኹ ጎብዚ በርትዕና ተበረታትዕኒ ዝነበርኪ ኣብዚ ደረጃ እዚ ዝበፅሕኩም ብኣኻየ ዘማዕረይ እና ብጣዕሚ ዝፈትወኪ ዩቲዩብ ብምቕባልክ ድማ ብጣዕሚ ደስ ይብለኒ በእውነት ሓጎሰይ ክገልፆ ኣይክእልን ማለት እዩ ዘማዕረይ زاير عمله قاعدة سلك زحفتي مالتيو كازن على خاع صب وداريا خمت وسخة بعلت ملو تسفاية مالتيو ناتك أسهر نحنا وناتك أسهر ناتختلنا ناتكي كل نجار خينا رينا أو صب وداريا خمس إحنا تسفى نجبر زا معاري مالتيو بتعمي زفتيكي قاعدة سلك دقيمة دقيمة وقاعدة سلك خلك كيف خبرت حفتي هنا بقولت انده داس يدن مالسي حدا سبيتو بيزجمر عيز فلطة معرخ اندي تدكم معرخ اندي دخام اللوسي بتلي يوتيوب نطق بينا نفوطة ساعات لخت ملي اندي نسواتي خات خفل نا وقاعدة سلك زا معاري مالتيوي معاري بتعمي حقوستي بتعمي زفتيكم مالتيو እስኪ ኣቲኹም ከዓ ኣበራታትዕዋ ኩራት ኣሕዋተይ ንኣተኹም ኣበረታትዕዋ ፅቡቕ ደረጃ ንኽትበፅሕ ንሕና እውን ናይ ዓሰርና ተኸተልና ፅቡቕ ደረጃ ምእንቲ ክንበፅሕ መበረታትዕኹም ኣይፈለይ እያ ዞም ኣሕዋተይ ማዕረይ ማለት እዩ እና ህውየይ ማዕረይ ጎብዝና ካብዚ እንድሓር ከዓ ቆንጆ ቆንጆ ቪድዮታት ሒዝክልና ክትመፂ ተስፋ ንገብር ማለት እዩ ብጣዕሚ ደስ ይብልኒ በእውነት ፍሽኽሽኽ ናበልኩ ቪድዮ ዝሰርሕ ዘለኹ ደስ ይብልኒ ማለት እዩ ህውየይ ማዕረይ ብጣዕሚ ዝፈትወኪ እዛ ማዕረይ ንእስ እኳ ኢላትኪ እያ ግን ቀንኢስኪ ትርእያ ኢኺ ማለት እዩ እና ኩራት ኣሕዋተይ ናይ ሎም መዓልቲ ዝነበረት ቪድዮ ነዚኣ ትመስል ነይራ ኣብ ቀፃሊ ቪድዮ ብካልእ ቪድዮ ክትመፀኩም እያ ባዕላ እውን ሸር ኮመንት ላይክ ላገበርኩም ሰብስክራይብ ዘይገበርኩም ተሃሊኹምን ሰብስክራይብ ላገበርኩም ቤተሰብ ሁኑ ማለት እዩ ኩራት ኣሕዋተይ ብጣዕሚ ዝፈትየኩም ብጣዕሚ ዘኽብረኩም ደጊመ ደጋጊመ እንኳዕ ደስ በለኪ ዘማዕረይ ሰናይ ናብዚኣ ክፍለየኩም እየ ሰናይ ምክትታል ባይ ባይ